السلام عليكم اخوات، لاباس عليكم بخير؟ هاني كنتمنى انكم تكونوا في صحه جيده. اليوم في هذا الفيديو كما شفتوا في العنوان غادي نهضروا على كيفاش تقيد في المدرسه هنا في نيويورك، وغادي نشرح لكم الموضوع ديال الفاينانشال ايد اللي هي المساعده الماليه اللي كتعطيها الدوله للطلبه باش تساعدهم على انهم يقراو. وما تنساوش اذا كان كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات ما تنساش واحد لايك سبسكرايب في هذه القناه باش تشجعني على انني نبقى نلوح لكم فيديوهات من هذا النوع. المهم الخوت، الحاجه اللي بغيت ننصحكم بها صراحه اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا هو انه في الجمعيه الامريكان ما تضيعش وقتك في الخدمه، يعني تخدم بزاف 12 ساعه ولا شي حاجه. ديما قبل ما تجي، يعني انت باقي كاع ما جيتي، فكر في انك شنو باغي دير، يعني واش باغي تجي تخدم تجمع الفلوس تمشي دير بروجي في البلاد ديالك، واش باغي تقرا. يعني ديما حط واحد الهدف ديالك ديرو في راسك قبل ما تجي هنايا، حقاش الا جيتي هنايا وبقيتي كتخدم 12 ساعه في النهار على قبل باش تمشي دوز فاكونس في البلاد ديالك، راك غير كتضيع الوقت وصافي. اما هنايا راه احسن حاجه ننصحك بها هي انك جيتي هنايا سير تقرا. انا دابا وصلت المدرسه، انا كنبقى في مدرسه لاغوارديا كتعتبر من احسن المدارس اللي كاينين هنايا في نيويورك. يعني اللي مهتم بالدراسه وباغي تقيد كنصحك بهاد المدرسه، راه الصراحه زوينه. حنا ندخلوا ونكمل لكم. فبالنسبه للتقييد هنا في المدرسه ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف، يعني يكفي انك تجي هنايا المدرسه، كتروح للسونتر ديال المدرسه وكتقول لهم بلي انك راك باغي تقيد. كيجيبوا لك الشخص اللي يقدر يدوي معك باي لغه اللي كنتي كدوي بها انت، كيكون عندهم المترجم ديالها. كيطلبوا منك بعض الوثائق بحال قلتي السوشيال سيكوريتي، الاي دي، كطالع في الدروج كيطلبوا منك السوشيال سيكوريتي والاي دي ديالك بانك راك ساكن هنايا في نيويورك، وصافي. يعني كتحمر الوثائق. والحاجه اللي ننصحك بها هو انك تكون عارف اش من تخصص باغي دير قبل ما تجي انك تقيد، حقاش انا كاين تخصصات مختلفه، من الاحسن تكون عارف اش من تخصص غادي دير. زياده على انك شنو نسيت يا دابا باش تفكر، زياده على انك خاصك تجيب معك كاع الوثائق ديالك اللي عندك في البلاد ديالك، بحال الباك، شي حاجه قريتيها ولا الباك، كاع هادوك الدبلومات وداك الشيء خاصك تجيبهم معك نهار فاش تكون تقيد، باش يكملوا لك التقييد ديالك بخير. اللي بغيت نقول لكم كذلك هو انك من بعد ما كتسالي التقييد ديالك، ملي كتقيد في المدرسه هنايا كيدوزوا لك امتحانات قبل ما تدخل القسم اللي غادي تبدا تقرا فيه. الامتحانات كيكونوا عباره عن انك كدوز امتحان في لونجلي باش كيشوفوا لونجلي ديالك فاش من نيفو يحطوك في لونجلي، وكدوز امتحان في المات. الامتحان ديال المات بالنسبه للامتحان ديال المات كيكون ساهل بزاف، غير كيشوفوا الاساسيات ديال المات واش عارف ولا ما عارفاش. كيكون واحد الامتحان اللي ساهل بزاف. بالنسبه للامتحان ديال لونجلي كيكونوا كيدوزوه في 3 مراحل. المرحله الاولى هو انك تدوز امتحان ديال القراءه، يعني كيعطيك واحد الباراغراف كيكون فيها 3 سطور الماكسيموم 4 سطور، وكيسولك عليها، كيقول لك هذا الباراغراف علاش كدوي هذا، كيشوفك انت واش كتعرف تقرا التكست ولا لا. من بعد كيعطيك واحد المرحله ديال السمع، كيعطيك الهيدفون كديرهم وكتسمع واحد المحادثه كتكون دايره ما بين جوج الناس، كيقول لك هاد الناس شنو كانوا كيقولوا، او المحادثه على اش دايره، فاش كيشوفوك واش كتسمع مزيان كتفهم الكلمات شنو كيتقال ولا لا. واخر حاجه هو انك كدوز امتحان كتابي. امتحان كتابي هو انك كتكتب، يعني كتكتب واحد الباراغراف، كيقول لك كتب لنا واحد الباراغراف كتقول فيها واحد 300 كلمه حتى 400 كلمه، كتوصف بها الحياه ديالك زعما ملي جيتي هنا الميريكان، بحال قلتي اوتوبيوغرافي بالفرنسي، كتكتب على حياتك وصافي. كتبغيو نشوفوا النيفو ديالك في الكتابه كيفاش داير. من بعد ما كدوز هاد الامتحانات كتنجح فيهم، كيعرفوا النيفو ديالك اش من وصراحه ماشي تنجح ولا تسقط، غير باش يعرفوا النيفو ديالك فاش من القسم يحطوك، واش يحطوك في قسم مع الناس اللي هاير زعما تحط في قسم اللي خاصك تقرا فيه، ولا خاصك تحط في القسم ديال تبدا تقرا الباسيك عاد باش تم غادي طالع. ماشي شي حاجه اللي صعيبه،
حاول تجاوب صحيح زعما وهذا باش تحط في القسم ديالك اللي تستحق انك تقرا فيه، لقاش هادشي غادي يعاونك بزاف. المهم انا دابا غادي نمشي ندخل الحصه ديالي ديال القرايه. نظن ما ساليش غير نسالي وغادي نتكلم معكم على الموضوع ديال المساعده الماليه اللي كتعطيها الدوله للطلبه. لقاش هاديك كتعاونك بزاف بحكم اننا هنا القرايه كتكون شويه غاليه، شويه ساويه ثمن القرايه باش قرانا، فكتكون الموضوع ديال فاينانشال ايد كيساعدك بزاف حقاش كيخلص عليك كلشي. انا في القسم الاوائل اللي جاو دخل القسم بقي خاوي، بقي ما جاش بروف، ما جا حتى حد، ما عرفتش علاش. دخلت القسم اكتشفت بلي انايا بروف ما كايناش، كانسلات الحصه، وانايا ما كنتش قريت لي زيمايل اللي كيوصلوني، وهي مصيفطه ايميل بلي راها ما غاداش تجي. هادي يعني بقينا كنتسناو البروف على والو. واصلا انا اليوم كيكون عندي عامر، اليوم من النهارات اللي كيكون عندي عامرين بزاف. كندخل المدرسه من الوحده ما كنخرجش حتى 8 العشيه، باقا عندي حصات اخرين. دابا غادي نقلب غير على شي بلاصه ثانيه فين نريح ونتسنى الحصه اللي وراها. ودابا كيف ما وعدتكم غادي نشرحوا الموضوع ديال فاينانشال ايد، اللي هو المساعده الماليه اللي كتعطيها لك الدوله باش تساعدك على القرايه ديالك. بحكم ان هنا القرايه كتكون غاليه شويه، بصراحه انا القرايه في الميريكان شويه غاليه، يعني تقدر تخلص حتى 20 مليون في العام باش تقرا. هذه كندوي على الكوميونيتي كوليج، اما اللي كنتي مشيتي لليونيفرسيتي تقدر تخلص اكثر. بالنسبه للمساعده الماليه هنايا ما عندهاش شي شروط اللي بزاف. الشروط اللي عندها هو انك تكون مثلا شي ساكن هنايا في نيويورك، خاصك تكون ساكن في نيويورك لمده عام باش تكون عندك الحق باش تابلي على الفاينانشال ايد، وتكون في الدخل ديالك السنوي، الدخل ديال العام كامل تكون مفتيش 25,000 دولار. 25,000 دولار ما خاصكش تفوتها، هذا هو الليميت ديالك، حقاش اللي فتي 25,000 دولار يقدروا ما يعطيوكش الفاينانشال ايد كامله، ويقدروا كاع ما يعطيوهاش لك. يعني الأسوأ هي انك تقدر ما تشدهاش. الموين هو انك تقدر تشد النص ديالها والنص تخلصو انت. اما هي من الاحسن باش تجنب هادشي كامل، حاول ان الدخل ديالك ما يفوتش 25,000 دولار، وتكون ساكن هنا لمده عام في نيويورك باش كتاخدها. وزعما الابليكيشن ديالها زعما سهله ما صعيباش، يعني الفو انك كتجي المدرسه، كتمشي للسونتر ديال المدرسه فين تقيتي النهار الاول، هما نيت كتقول لهم بغيت نابلي على الفاينانشال ايد، كيعطيك الاستماره، كيعاونك باش انك تعمر هاد دغيا. كيقول لك جيب معاك الطاكس ديال العام اللي فات، الطاكس اللي خلصتي العام اللي فات كتجيبهم معاك باش توريهم بلي ان الدخل ديالك السنوي شحال، وكتجيب بروف ادريس ديال انك راك ساكن لمده عام. بروف ادريس كنعني به هذيك الورقه اللي غادي تجيك فيها الجرين كارد ديالك ولا السوشيال سيكوريتي ديالك، هذيك البرا حاول تحتفظ بها، حقاش هذيك حتى هي كتعتبر بروف ادريس ديالك بلي راك ساكن في نيويورك لمده عام. والابليكيشن زعما ساهله، وصراحه معظم الناس اللي كنسولهم خرجت لهم، يعني كاع اللي قدموا عليها خرجت لهم، يعني ما كاينش شي واحد اللي طرا ليه شي مشكل ولا شي حاجه. المهم الخوت، حنايا راني وصلت المدرسه دابا، جيت نتغدى ليا شي حاجه باش نمشي نديها معايا للدار. المهم ما تنساوش الا كان كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات لايك وسبسكرايب باش تشجعونا على اننا نحط لكم محتوى بحال هذا. وكذلك اللي عنده شي تساؤل على شي حاجه في هذا فقط يكتبوا في الكومنتار وانا غادي نجاوب عليها. باي.